الحديث عن حرب أكتوبر بالفعل له أبعاد متعددة، أبعاد مختلفة، أبعاد تصل من العنصر البشري وصولا للقيادة ومرورا بعمليات التسليح والتطوير. يعني في هذا الإطار دعونا نستمع إلى شهادة على التاريخ، شهادة تتعلق بحرب أكتوبر. لماذا هذه الحرب كانت ملحمة، كانت معجزة، كانت حرب دعونا نقول تكسر كل القواعد العسكرية التقليدية في هذا الزمان، يعني منذ قرابة أو أكثر من نصف قرن. للحديث أكثر عن هذه الأبعاد دعونا نستمع إلى اللواء طيار الدكتور حسن محمد حسن مدير الكلية الجوية سابقا. يعني شرف كبير لنا أن تكون معنا على قناة النيل الدولية، شاشات التلفزيون المصري. أشكرك شكرا جزيلا على هذا اللقاء. أولا أنا بشكرك على استضافتي، وأنا يشرفني بالتواجد مع مشاهدينك. نعم، دعنا سيادة اللواء الدكتور يعني نتحدث أكثر عن مسألة التطوير في الجيش المصري بشكل عام، لا سيما بعد 1967. التطوير بشكل عام وخاصة في سلاح الجو المصري. أنا حد لحضرتك في خلال 73 يعد تطوير غير مسبوق للإجابة عن تساؤلك. بعد التحاقي سنة 67 بالكلية الجوية سافرت الاتحاد السوفيتي، استكملت دراستي فيه لغاية لما وصلت على الطائرة السخوي، وهي طائرة مقاتلة قصفة في هذا الوقت، ورجعت مصر والتحقت بأسراب السخوي، أنهل من خبرات متعددة سابقة، وخاصة في حرب الاستنزاف، لأساتذة وتعلمت منهم القتال الفعلي. ولكن جاءتني فرصة تشكيل جديد للميج 21، وتم اختيار مجموعة من طائر السخوي ومقاتلات القصفة للطيران على الطائرة الميج 21 واستخدامها كمقاتلة قصفة. والطيارة الميج 21 كنا بنستخدمها مقاتلة فقط. نعم نعم. هذا تطوير. نعم. واستخدمناها كمقاتلة قصفة. نعم. وأثناء الحرب يوم 10 أكتوبر بالتحديد اتكلمنا احنا السرب مع قائد اللواء، وتم إقناعه أننا يمكن بإمكانياتنا على الطائرة ميج 21 أن نتحول إلى طائرة متعدد. أرجع أشرح. الطيارة المقاتلة دورها طيارة للاعتراض الجوي، أما المقاتلة القصفة فدورها مساعدة الجيوش والهجوم الأرضي، وتستطيع الدفاع عن نفسها زي الطيارة السخوي. أما الطائرة متعددة المهام فهي طائرة تستطيع أن تقوم بأعمال الاعتراض الجوي، وتقوم بأعمال الهجوم الأرضي، وتقوم بأعمال الهجوم البحري، أي عدة استخدامات. طيب، عالميا ظهر مفهوم المتعدد. أول طائرة متعددة صاحبت هذا المفهوم هي الطائرة التورنيدو سنة 79، أي أننا استخدمنا مفهوم المتعدد
على الطائرة ال21 سنة 73 لنسبق بفكرنا وأدائنا العالم كله ب6 سنين. يعني دعنا نقول سيادة اللواء على ضوء ما ذكرت أن بالفعل القدرات والمهارات المصرية للمقاتل المصري أو الطيار المصري تتفوق كثيرا على يعني التكنولوجيات قد تكون سباقة. أنا قلت لحضرتك مثال حي وعملي. أنا كنت في السرب متمركز في أبو حماد، وهو السرب الوحيد اللي تم تشكيله كمقاتلات قصف على الطائرة ال21، والسرب الوحيد أيضا اللي تم تحويله بإرادة من طياريه ليسبق العصر ويصبح طائرة متعددة المهام. وأول طيارة دخلت القوات الجوية متعددة المهام الF-16 بعدها بسنوات. يعني أيضا هناك نقطة في غاية الأهمية، وهي الإرادة. الإرادة هذه تتجلى في ظل تحديات كثيرة وفي ظل ظروف كثيرة، والتاريخ دائما يعيد نفسه. فيعني إذا تحدثنا عن مسألة إرادة الشعب، إرادة القوات المسلحة في استعادة الأرض المحتلة رغم كل الظروف، أقدر بكل جرأة وثقة أقول لحضرتك إن حرب 73 هذه الحالة وهذه الروح لا زالت سائدة للآن. وأقدر بكل ثقة أقول إن الإرادة المصرية التي تواجدت على مر العصور في تاريخها، والتي تواجد بقوة من 67، تتجدد مع كل حدث خارجي يظهر لنا أن الأمن القومي في حالة يشكل عليها خطورة. تظهر الإرادة المصرية. أشكرك شكرا جزيلا على هذا اللقاء. احنا المتشكرين، كل سنة وانتم طيبين.